شبابنا، السلام عليكم. هذا مجمع القلي، من نطلع من عنده ابو الانجين، ضروري جدا اكو نقطة لازم تنتبه عليها، اللي هي شنو هي؟ هاي المسافة اللي من مجمع القلي لحد ابو الاثنين ما تعبر، لازم النص متر. وضروري جدا من تطلع ابو الاثنين لازم اكو يمه مجمع قلي. السبب المسافة اللي جوا بين الربط بهذا البوري والمجمع القلي، اذا طولت راح تتجمع بها اوساخ وترجع ريحة، ما تنسد بس ترجع ريحة اذا كانت مغسلة او غسالة او مطبخ او اي شيء. فنصيحة لا تخلوها تعبر النص متر، انا دائما اخلي مجمع القلي قريب عليها. تمام؟ ارتفاعات معروفة عندنا، الغسالة 85، عندنا المغسلة 45. هاي نقطة لا سطر. واذا خليت هنا مجمع قلي قريب على ابو الاثنين فتقدر بسهولة جدا تنظف اللي موجود هنا. ومجمع القلي من يكون قريب على ابو الاثنين ايش راح تقدر تستخدم؟ تقدر تستخدم الارضي وتقدر تستخدم العامودي مال التعليق. واضح شباب؟ تحيات اخوكم ماريو سباك.